والله العظيم الا هبلت بالضحك. وقفت في الطريق باش نشرب الماء، والقرعه ديالي كانت فيها النص ديال الماء هنايا، زلعتها باش نشرب الماء بهذا السقايه. كي حليت السقايه ما تلاقيتش فيها الماء. يلاه تشوفيه، زلعت الماء ديالي باش نشرب هذه السقايه، ما لقيتش الماء. والله الا هبلت بالضحك. ما عرفتش كي صرات لها هذه السقايه، واش بلعوها من جهه اخرى ولا ما. انتم ما تشوف ما فيهاش الماء. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادي راه الدرا، انا كنتواجدو في الطريق ديال كاب دولو، الطريق الرابطه ما بين كاب دولو ومدينه بركان. تحياتي للخوت. هادي راه الزروديه، هادي راه الزروديه، راه عاد كي طالعه هذيك، راه هي الزروديه. وتحياتي، طلقوا لنا الماء، طلقوا لنا الماء نشربوا شويه الخوت، راه هادشي هذا راه الحراره والصهد، وديروا شويه الخير، صدقوا شويه.